السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله معادنا النهاردة مع تصحيح تلاوة سورة البقرة للمبتدئين مع استخراج أحكام النون الساكنة والميم الساكنة. ويلا بينا ورقة وقلم ونصلي على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى إن الذين مد بدل حركتين، آمنوا والذين هادوا مد برضو حركتين طبيعي، وقلنا الألف صفر مستدل لا يلفظ وصلا ولا وقفا. والنصارى نون غنة حرف غنة مشدد وتقفي على نصارى برضو بحركتين. والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر. والصابئين طبعا فخمي الصاد ومدي حركتين، وهنا مد بدل حركتين، وفي هنا حركتين وهنا حركتين وصلا. من آمن إظهار حلقي، وآمن مد بدل حركتين. بالله واليوم الآخر وقفنا الآخر بالراء المرققة خلاص كده، والواو هنا لينة. وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم. وعمل صالحا فاء غنة إخفاء حقيقي، فلهم ميم ساكنة وجدتها وراها همزة اهي إظهار شفوي. جيم ساكنة قلقلة، ميم وراها عين إظهار شفوي. عند إخفاء حقيقي غنة مرققة. ربهم ولا خوف عليهم إظهار حلقي. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تنوين بعد عين إظهار، وهنا ميم وراها واو إظهار وميم وراها ياء إظهار، وتوفي على يحزنون 4 حركات. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. وإذ أخذنا متقولوش أخذنا، اسمها أخذنا، يعني رقاكي ليه؟ رقاكي الزال والنون والألف، أما الخاء هي المفخمة. أخذنا مد طبيعي حركتين. ميثاق حرف الساء من الثلاثوي، والصغيرة حركتين ميم وراها واو إظهار شفوي. ورفعنا متقولش فوقكم، اسمها فوقكم متقولش لا اسمها عشان مرققة. طبعا حاولي تفصلي بين القاف والكاف. فوقكم مش فوقكم، لا كده نغطيها قاف اتنين، اسمها فوقكم يعني اخرها كم. خلاص. خذوا ما آتيناكم بقوة. خذوا مد طبيعي حركتين، ما آتيناكم مد منفصل 4 حركات. مد بدل حركتين. آتينا الصغيرة حركتين. آتيناكم جت ميم وراها باء، يبقى ده اسمه إخفاء شفوي. وقفت على بقوة جبت همس الهاء. أما لو بوصل بقوة واذكروا يبقى جبنا غنة الإدغام الناقص. واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. يبقى هنا ما فيه لعلكم مد طبيعي عادي واحنا ماشيين، ونقف على تتقون 4 حركات مد عارض، وهنا الميم وراها تاء إظهار شفوي. ثم توليتم من بعد ذلك. هنا ميم غنة مشدد. توليتم من ميم وراها ميم على طول اهي ادغام كامل بغنة، وعندك النون وراها باء اتقلبت الى ميم، يبقى ننطق ميم من بعد، يبقى جبنا غنة ايه اقلاب. فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. فلولا مد طبيعي حركتين. فضل الله طبعا هنا اسمه اللام اسم الجلالة مفخمة عشان قبل ما ايه مضموم. عليكم وإظهار شفوي. لكنتم من جبنا غنتين هنا، دي الغنة الأولى إخفاء والغنة الثانية إدغام متماثلين. من الخاسرين وقفنا عليها 4 حركات. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا. ولقد الساكنة قلقلة علمتم من الميم للام على طول لأن همس الوصل سقطت. الذين برضو همس الوصل سقطت.
الذين اعتدوا واو لينة منكم غنة إخفاء وهنا إظهار شفوي. في السبت فقلنا برضو إن لم فعل مظهرة وألف مد طبيعي حركتين. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. طبعا هنا وقفنا عليها 4 حركات وعندك تنوين بعد خاء إظهار حلقي. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. فجعلناها لام فعل مظهرة نكالا لما تنوين بعد لام إدغام كامل بغير غنة. نكالا لما فجعلناها نكالا لما فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. طبعا هنا لما بين يديها وما خلفها لام اسم مظهرة خلاص. وموعظة للمتقين تنوين بعد لام إظهار قصدي تنوين بعد لام إدغام بغير غنة كامل. وما تقوليش بقى للمطة اسمها للمتقين 4 حركات. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. طبعا وإذ قال موسى لقومه مد 4 حركات هنا مد صلة كبرى. يأمركم ضمني الكلمة يأمركم أنت إخفاء حقيقي تذبحوا بقرة مش بقرة لا اسمها بقرة يعني ترقق الباء. قالوا أتتخذنا هزوا. خلي بالك هنا من الكلمة دي قالوا أتتخذنا طبعا مد 4 حركات. أتتخذنا هزوا في ناس بتقولها هزوا سكن الزاء لا ركزي ان الزاء هنا مضموم. أتتخذنا هزوا يبقى ضم الزاء كويس توفي عليها مد عوض عن التنوين حركتين. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. طبعا أعوذ بالله أن إظهار حلقي أكون من النون وراها لام دخلنا من النون على اللام على طول وهمس الوصل سقطت اللام كمرية من الزهرة. وقفنا على الجاهلين 4 حركات. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قالوا ده السكينة قلقلة مد حركتين لنا يبين لنا ما نطقناش النون دخلنا من النون على اللام دخلناه في بعض اسم ادغام بغير غنة كامل. وقفنا قلنا ما هي خلاص نقف عليها حركتين. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك. قال إنه حرف غنة مشدد هنا مد الصلة صغر حركتين. يقول إنها زمن غنة النون بقرة لا إدغام بغير غنة كامل فارض جبنا غنة إدغام ناقص ولا بكر عوا إظهار حلقي عوان بين إقلاب غنة الإقلاب في الميم. فافعلوا ما تؤمرون وقفنا عليها 4 حركات. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قالوا دخلنا من من اللام على الدال الواو دي سقطت وهنا همس الوصل تسقط وصلا لنا رب قالوا ادع لنا ربك يبين لنا هنا في ادغام بغير غنة كامل. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا هنا في ادغام كامل بغير غنة ما لونها ضم النون كويس وفي عليها حركتين. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء. طبعا هنا قال إنه زمن غنة النون وهنا مد الصلة صغرى حركتين. يقول إن زمن غنة النون بقرة غنة إخفاء مفخمة بس غنة إخفاء حقيقي بس جاية معايا مفخم عشان حرف الصاد مفخم. نقف على صفراء 4 حركات. صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. فاقع لا تنوين بعد لام إدغام لونها مد طويل حركتين تسر
دخلنا من الراء على النون، همس الوصل سقطت، لام شمسية مدغمة، والنون حرف غنة مشدد. النام متقولش النا، اسمها تسر النام، مش تسر الناظرين، لا تسر الناظرين. فخم الظاء وقف على الناظرين 4 حركات. كده بفضل الله انتهينا من صفحة رقم 10 مع سورة البقرة. وانتظروني ان شاء الله مع صفحة رقم 11. ومتنسوش الاشتراك عشان ينزل لكم كل جديد بإذن الله. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.